شكرا للرفيق. السيدات والسادة ممثلين وممثلات وسائل الإعلام والهيئات السياسية والنقابية والحقوقية، نرحب بكم في هذه الندوة الصحفية التي ينظمها النهج الديمقراطي لاطلاع على الرأي العام الوطني والدولي على الحملة الشرسة التي يشنها النظام المخزني على النهج الديمقراطي بسبب تعبيره عن رأيه المقاطع لمنزلة الانتخابات ولتقديم الخطوات النضالية والسياسية والقانونية التي سيقدم عليها لمواجهة هذه الهجمة الشرسة. فانطلاقا من تحليله الوضع السياسي العام الذي تعيشه بلادنا والظرفية التي تجري فيها الانتخابات الجماعية والجهوية، قرر النهج الديمقراطي مقاطعة الانتخابات والقيام بحملة المقاطعة تحت شعار لنقاطع الانتخابات ولنناضل من أجل التغيير الديمقراطي، وذلك بغرض فتح الديمقراطية الواجهة وفتح الفساد والرشوة وشراء الدمم وتبذير المال العام وتبذير واستنزاف ثروات الجماعات الترابية من مال وغابات ورمال ومقالع ومياه وغيرها من الثروات الطبيعية والبشرية فيما لا يخدم المصالح الساكنة ومن أجل الاقتناء الشخصي. كما أن هذه مناسبة للتعريف بمواقف النهج الديمقراطي وما يقترحه على المواطنين من مطالب وحلول وبدائل، وهي كذلك مناسبة للتواصل مع الجماهير وفهم مطالبها وتطلعاتها. إن قرار النهج مقاطعة الانتخابات يستند إلى كونها تجري في أجواء تتميز باستمرار القمع والاعتقالات التي تمس كافة الفئات المناضلة والقوى الديمقراطية التي تؤطر نضالاتها، وفي ظل انتهاك أبسط الحقوق الاجتماعية من غلاء، تصفية صندوق المقاصة، ضرب مكتسبات التقاعد والخدمات العمومية الأساسية وغيرها. ثانيا، تفتقد لشروط النزاهة وترتكز على شراء الولاءات والأصوات واستعمال المال والنفوذ. ثالثا، تهدف إلى تلميع صورة المخزن وتزيين وجه الاستبداد والحكم الفردي وإعطاء الشرعية لسياسات الاستغلال والقهر والتهميش والتبعية، ولكون المخزن وكبار البرجوازيين وملاك الأراضي والأعيان هم أكبر المستفيدين منها. رابعا، تتم تحت الإشراف الفعلي لوزارة الداخلية إحدى أدوات المخزن الرئيسية والتي لها باع طويل في تزوير وتقطيع الانتخابات على مقاس المخزن عوض أن تشرف عليها هيئة وطنية مستقلة. خامسا، تجري على أساس تقسيم غير متوازن للجماعات الترابية يخدم الهواجس الأمنية للنظام ومصالحه اللاشعبية. سادسا، تتم كسابقتها وحوالي نصف المغاربة البالغين حق التصويت يرفضون التسجيل في اللوائح الانتخابية بسبب رفضهم تزكية الانتخابات، برهن الواقع أنها تسير بالمغرب من سيء إلى أسوأ. أضف إلى هذا كون الانتخابات السابقة أفرزت أوراقا ملغاة بنسبة عالية جدا واستثنائية على الصعيد العالمي، مما يفصح عن شكل آخر من أشكال المقاطعة ظل النظام المخزني دائما يرفض الإنصات إليه ويرفض التجاوب مع المطالب الديمقراطية بهذا الخصوص. سابعا، كون اللوائح الانتخابية رغم ضعف المسجلين فيها مطعون في سلامتها، في حين أن الحل البسيط والسليم يقتضي الاختصار على التصويت ببطاقة التعريف الوطنية. ثامنا، تفرض هيئات منتخبة قلصت صلاحيتها إلى أبعد الحدود بفعل القوانين المؤطرة للجماعات الترابية نتيجة وصاية الداخلية وتسلطها، ولكون أغلب هذه الجماعات رهينة للاعتمادات المالية للدولة، وبفعل التدبير المفوض للماء والكهرباء والتطهير المفروض على الجماعات والذي أدى إلى الغلاء وتدني الخدمة، مما أثار احتجاجات واسعة لمن لم يبالي بها النظام المخزني. إن مناضلات ومناضلي النهج الديمقراطي استجابوا بحماس لتنفيذ قرار المقاطعة، حيث تم تنظيم حملات واسعة ومسيرات داخل أوساط الأحياء الشعبية حظيت بتجاوب كبير من لدن مختلف شرائح الشعب المغربي، الشيء الذي لم تستسغه السلطات المخزنية، فقامت بعدة مضايقات واعتداءات وانتهاكات تمثلت في سلسلة من الاعتقالات لعدد كبير من مناضلات ومناضلي النهج الديمقراطي وبعض المتعاطفين معه وتأنيفهم، كما صادرت نداءات المقاطعة وإعلام النهج وجريدته، فضلا عن الحصار البوليسي لمقرات النهج الديمقراطي وتطويقها بمختلف الأجهزة القمعية السرية والعلنية. وفيما يلي الحصيلة الأولية في مختلف الفروع، هناك حصيلة الاعتقالات في بعض المدن، عدد حالات الاعتقال، حصار في الشارع والمقرات،
بشر المخزن حملة تسلطية ضد النهج الديمقراطي في البداية بحصار بوليسي لمجموعة من مقراتنا، خاصة المقر المركزي بالرباط ومقر الدار البيضاء. وعرفت كل حملاتنا الميدانية في مختلف المدن حصارا وسلسلة من المضايقات لضرب حقنا في التعبير، مما يفضح زيف الشعارات الديمقراطية بوجهها. إذ عملت أجهزة المخزن على منع مجموعة من رفاقنا ورفيقاتنا من التحرك والقيام بالحملة، كما حصل في مدن مثل الدار البيضاء، مكناس، سلا، جديدة، أسفي، مراكش، شتوكا إتباها، قنيطرة، تمارة إلى غير ذلك. تعنيف ومصادرة لوجستيك الحملة. تعرض مجموعة من الرفاق والرفيقات في تنظيمنا بمختلف المدن إلى سلسلة مضايقات وتعنيف موثقة بالصور والفيديوهات، كما عملت الأجهزة السرية والعلنية للمخزن بمصادرة النسخ الخاصة ببيانات ونداءات المقاطعة ومكبرات الصوت والجرائم. وهكذا تم تسجيل 40 حالة تعنيف ومصادرة أكثر من 20,000 منشور ومتابعة 4 سيارات وحجز ما فيها من أوراق وجرائد النهج الديمقراطي العدد الخاص بالانتخابات. حق في استعمال الإعلام العمومي. لقد تم حرمان النهج الديمقراطي من حقه في استعمال الإعلام العمومي للتعبير عن موقفه، فبالرغم من وسائل الإعلام ممولة من طرف الشعب المغربي، فقد تم ضرب حصار إعلامي على الأصوات الحرة المعارضة لسياسات الدولة في مختلف المجالات، ومن بينها النهج الديمقراطي الممنوع من التعبير عن رأيه كحزب سياسي معارض، ومن إبلاغه للمواطنين والمواطنات، وذلك في محاولة من الدولة عبر التحكم بالإعلام العمومي لصناعة الرأي العام وفق ما يقدم سياستها، منتهكة بذلك أبسط القواعد الديمقراطية. السيدات والسادة، إنما تعرض معضلات المناضل النهج الديمقراطي من اعتقالات وتعنيف ومصادرة النداءات الداعية لمقاطعة الانتخابات، والعرض الخاص من جريدة النهج اسمه الخطابات المزيفة الرسمية للدولة حول الديمقراطية وحقوق الإنسان، يؤكد بالملموس والدليل القاطع على أن الديمقراطية التي تتبجح بها الدولة ليست سوى ديمقراطية الواجهة، وأن دور الأحزاب هو تأتيت المشهد السياسي. ديمقراطية الرأي الواحد والوحيد، ديمقراطية لا تقبل التعدد والاختلاف. إن الحملة المسعورة على النهج تؤكد على أن الدولة ماضية في ممارستها المنتهكة لكل قواعد الديمقراطية المتعارف عليها كونيا، وأنها لا تتوفر على إرادة القطع مع ممارسة الماضي، كما تعتبر ممارسة الدولة مؤشرا خطيرا على التراجعات التي تشهدها ببلادنا في مجال الحقوق والحريات، وتصعيدا لحملة المنع ضد كل أصوات المعارضة. إننا إذ نقدم هذه الحصيلة الأولية للحصار المخزني على تنظيمنا في محاولة يائسة منه لذنينا على أداء واجبنا النضالي اتجاه شعبنا، نعلن ما يلي: تشبتنا بحقنا بالتعبير عن رأينا وكشف زيف الشعارات، تثميننا لتجاوب جماهير واسعة مع الموقف من الانتخابات وحملة النهج الديمقراطي لمقاطعتها، ونعاهد جماهير شعبنا الكادح على بذل كل جهود على مساعدتها على بناء تنظيماتها الذاتية المستقلة لفرض مطالبها على درب إقرار الديمقراطية في بلادنا. اعتزازنا بالتضامن الدولي والوطني الذي تلقاه تنظيمنا من طرف العديد من التنظيمات السياسية والجمعوية والشخصيات والفعاليات. اعتزازنا بالتغطية الإعلامية الدولية والوطنية الواسعة التي غطت حملتنا هذه، وتوجيهنا تحية تقدير لكل المنابر الإعلامية التي ساهمت في ذلك. استمرارنا غير قابل للمساومة في معركة المقاطعة الشعبية للانتخابات المخزنية. السيدات والسادة، إن النهج الديمقراطي ووفاء منه للتضحيات الجسام التي قدمها شعبنا على مر العقود المنصرمة، تضحيات جسام وشهداء ومعتقلين من أجل الديمقراطية وبناء دولة الكرامة، وخدمة للأهداف نفسها التي خرجت من أجلها حركة 20 فبراير، حركة جماهيرية شعبية من أجل المطالبة بالكرامة والحرية والعدالة الاجتماعية والمساواة. سيواصل نضالنا إلى جانب كل القوى الديمقراطية ببلادنا من أجل الرد على هذا الهجوم المخزني والتنديد به وفضحه، وذلك عبر مجموعة من الإجراءات. أولا، توجيه رسالة مفتوحة إلى وزير الداخلية ووزير العدل والحريات حول ما تعرض له مناضل ومناضلة النهج من قمع واعتقال وتضييع. ثانيا، مراسلة وزير الاتصال والهيئة العليا للسمع البصري حول حرمان النهج من حقه في وسائل الإعلام العمومي. ثالثا، تنظيم وقفات احتجاجية أمام مقرات قنوات القطب التلفزي العمومي. رابعا، إطلاق حملة وطنية ودولية
للتضامن مع النهج الديمقراطي. خامسا تسجيل دعاوي قضائية ضد المسؤولين عن ما تعرض له النهج الديمقراطي من انتهاكات. وشكرا.